ناوية نشارك في برنامج إن شاء الله إلا بغى الله بيان سور. ذا فويس وراني دافع عليه وإن شاء الله يا ربي تقبل ليا بيان سور. كما كان صوتي زوين ما غاديش ندفع. ست الحبيب يا حبيب يا أغلى من روحي ودمي يا حنينة وكل كتيبة. يا ست الحبيب يا حبيبة يا حبيبة وحبيبة. زمن زمن سهرتي وتعبتي وشلتي الهم بدالي ولسه برضو دلوقتي شايلة الهم بدالي. أنا وانت سهري وتبدد شعري. أنا وانت سهري وتبدد شعري. حبيب يا حبيبة حبيبة. سألون عليها وجيبوا لإخبارها إلى راهي مقبولة ولا مهنية ولا مازال هتجبد عليا ولا خلاص راهي ناسية. ما تحكولهاش واش راه صاري فيا ملي نبكي كي توحشها باش إلا وليت نسيت تقدر تبغيني. سيبا باسكو شوفيتها ومازال مازال عشقك في البال ننساك محال محال. يلي نسيتينا ويلا طولت العمر العمر وحكمت الأقدار بلاك يجي الشي نهار وتحوز علينا. الحمد لله لي زامي ديالي كلهم كيشجعوني باش نكمل في هاد الدومين. والديا بطبيعه الحال عندي الام ديالي وطبيعه الحال وي حتى هما قالوا لي شاركي في دو فويس والله يوفقك في حياتك وحنا راضين عليك. الشعبي كنحماق عليه فوتوكوبي زينه داوديه وزينه داوديه بعدا كنموش عليها شي حاجه بزاف ماشي شي حاجه صغيره شي حاجه بزاف. وين عليا وكي دايره لامي ما والله يا الله. وين عليا وكي دايره لامي ما والله يا الله. ومريضه بزاف وشاده الفراش وباغي نشوفها والله يا الله. ومريضه بزاف وشاده الفراش وباغي نشوفها والله يا الله. وين عليا ودخلت لبيتها وين عليا تفكرت حديثها. ومريضة بزاف وشادة الفراش وباغي نشوفها. تحية لكاع الأمهات خصوصا ماما هادي التحية اللي غنوجه لها حيت عاونتني بزاف يا في الغناء يا في التمثيل في أي حاجة. وتحية كبيرة وخاصة زينة الدودية حيت كنحماق عليها بزاف. وكنشكر الطاقم التقني ديال شوف تيفي ميرسي لك انتي والاخ